سلام عليكم خواتاتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير في صحة جيدة يا رب. انا نغاية والحمد لله يا ربي. اليوم غادي نشارك معكم وصفه تاع الغريبيه. تابعوا الوصفة، فرجه ممتعة. دروك الشيرات غادي نشارك معكم وصفه تاع الغريبيه. الغريبيه انا شندير فيها؟ عندي كيله تاع السمن، راكم تشوفوا فيها هاد الغرفيه صغيرة ماشي كيما الغرفيات الكبار. كيله تاع السمن نكملها بالزيت. هيا هاي شفتوا هنا نزيد كيله كيما اللي كيلت بها الدهان. نتوما الا كيلتو بالكاس تكملوا بداك الكاس، الا ربع نقصوا له un doigt تاع سكر glacé، ونديروا قرصة ملح. وهنا درت la vanille تاني ما بانتش. وهنا غادي نضربهم بال batteur حتى الخليط يولي ابيض. خاص هذاك السمن والزيت والسكر glacé خاص حتى يولي ابيض، نخلطوهم غاية. هذه هي l'astuce في الغريبيه. دوك نخلطهم ونولي معاكم. هنا بعد اللي خلطتهم غاية، هاد المقادير normalement يدينا 3 كيلات فرينه، بصح انا ما غاديش نديرهم كاع دفعه واحدة. كل فرينه النوعية تاع الفرينة وراكم فاهمين. ندير زوج ونلمها، من بعد عاد نزيد الثالثة. ها الزوجة خاطر قادرة تجيني فوق 3 غرافي وقادرة تجيني تحت 3 غرافي، فهمتوا؟ دوك نلمها ونشوف. ندير نص paquet تاع la levure، نلمها ونقول لكم الا نزيد الثالث ولا لا. هنايا حاجة ما ديريش انا باش يسلبوني. هاي العجينة تاعي دات لي 3 غرفيات شيرات. نقبض على حسب نتوما شاكم باغيين الكبر، راكم تشوفوا نسقمها هكا. جداتي الله يرحمها كانت دير واحد الغريبيه الله يبارك. كنت نبغي كي نروح مع بابا ويحطوا لنا اللاتاي. شوفوا اللاتاي تاعها لا يعلى عليه، الغريبيه تاعها لا يعلى عليها، والمطلوع الله يرحمهم، الله يرحمهم كاع ان شاء الله. جداتي هذه دائما تقي عندهم الغريبيه كانوا. هايا لا نديروها هكا في البلا. هيا وراكم عارفين الغريبيه تطبعها القرفه. هذه هي. دوك نخدمهم كاع كيما هكا وندخلها الكوشة طيب على 180 درجه ومن بعد نوريها لكم. هيا لا الغريبيه تاعي كنتو تشوفوا فيها، شفتوا كي جات مشقة؟ كي تشقق هكا عرفوا بلي راهي ناجحة. شوف الله يبارك، سيوها وردوا لي الخبر الشيرات. هاي شابه بزاف هذه شيرات. المهم هاي الوصفة تاع اليوم، غريبيه وعليها الكلام. نتمنى الوصفة تاع اليوم عجبتكم، وإلا عجبتكم ما تنسيش ديري الجام. مع السلامة في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.